سداجة صلاة. إن شاء الله أنتم صدعتوا. إن شاء الله صدعتوا. حطتهم على السداجة، وقفتهم، طقت لهم الصورة، لمت السداجة، خبتها، خالصين. نزلت لكم إياها إنه شوفوا أولادي عدوى، وهن أولادها كل نهار في الشارع طيزي وزبي وهذا نيكك ولا كس أمك كس أختك هيك. بدك تعلموني على شوارع سوريا؟ كنت ولد وبعرف، كنت ولد وبعرف. والله هاي تربية الشوارع. يعني أمسيات والله العظيم بالمطعم لما سمعت ابنها عم يقول له لأخوه تلحس طيزي. إيش هالتربية؟ ما شاء الله ما شاء الله. ولاقوا ياخدتهم على مطعم، ياخدتهم على مطعم، باركين في المطعم وطيزي وما طيزي. لما وصوت ابنها، أنا بعرف صوت ابنها، وكل المتابعين قالوا لا لا هاد ابنك، قالت لهم لا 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 هدول جيراننا معانا، هدول جيراننا معانا. أسطورة الأولاد بالشارع عم يتنمروا عليهم. بعرف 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 أولادها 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 بكرة أقسم بالله تفرجوا إيش رح يصير فيهم، رح يتبهدلوا أولادها. بعرف إنه هن في الشارع، بعرف كل كلامهم صاير وسخ، كانوا عند أبوهم لك كلمة الغلط ما بيعرفوها. هلا صار ابنها طيزي وطيزي وهذا. وتقلكن ولادي تحط بتصور لكم هن على مصلاي، بتنزلكم انه هن ما بيقطعوا وقت، ما بيقطعوا وقت ابدا. بعرف عم يتنمروا عليهم. كم مرة عدت التعليق؟ ايه كلام ستن، ستن وسخة، ستن ستن كلامها كله طيزي وطيزي تالك طيزي تاولك هيك. هذا تربيتهم يعني في البيت، هيك بيحكوا مع بعضهم يعني، هيك بيحكوا مع بعضهم. انتوا عرفتوا ليش عم تقفل البواب عليهم؟ عرفتوا ليش ولا ما عرفتوا؟ يعني اولاد بيرقدوا بيحكوا بعيطوا بسبوا بعض، ما تسمع، ما تخليكم تسمعوا هذا الشيء. اسطورة اسمعني شوي. مرحبا مرحبتين. ايش سمعتك؟ ما تكتبي لي جريدة كلمة. حاج ليش لما كانوا عند ابوهم ما سمعنا هيك كلام، ما طلع هيك حكي؟ من يومين الأولاد بالشارع. أه. من يومين الأولاد بالشارع، ما كل يوم هن بالشارع. كانوا عم يلعبوا مع أولاد. ايه كانوا عم يلعبوا مع الأولاد، وبعدها ايش ساووا؟ نطوا على بعضهم. ايش ساووا؟ ام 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 سبون، ام سبون ع امن، ع امن، ام سبون ع امن وضربوهم. هذا شيء عادي يعني، شيء عادي. وقفت ستن على البلكون وبلشت تسبت وردح. يعني انتم ما شفتوا ام ستن لما علقنا على ال live، لما عم نحكي على ال live شلون صارت تسب وتكفر علي؟ ما سمعتوها؟ كلامها من الزنار وتحت، فاجرة. اما لك كلهم هيك، كلهم لا تشوفوها بتطلع هي الجردونة بتحكي هيك يعني قدام الناس بأدب، لك بين بعض فجارة فجارة. وقت ستن على البلكون وبلشت مسبات وردح. قالت الكفر الكفر ولا الشرك. صح والله العظيم انت مزبوط، هاي كانت متابعتني اصبح. قالت لا منكفر أحسن ما نشرب. كلامك مزبوط مية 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 مية، والله كلامك مزبوط. هاي متابعتني من زمان أصبحت بتعرف.